نتمنى تكونوا كاع كاملين بخير. معكم زكريا في القناة ديالكم الغربة تنادي. غبرنا عليكم الاخوان بلا صياح بلا صياح. الاخوان خليو الوضع relax. كما كتعرفوا ما كاينش لاش نبقى نديرو فيديوهات بزاف الا كانت غادي تكون الهضرة خاوية وداك بلا بلا. ما عنديش معانا اصلا، راكم عارفين كاينه شي معلومة كنبارطاجيها معكم فقط، اما شي حاجة اخرى ما كاين لاش. الا كانت شي حاجة راكم عارفين كنجي كندير فيديو. المهم الاخوان، الموضوع اللي غندويو عليه اليوم اللي يلاه صدر مؤخرا واحد المرسوم اولا غادي يكون قانون جديد في فرنسا، اللي متعلق ب les demandes ديال les titres séjour و les demandes ديال l'autorisation de travail. حيت مؤخرا وصلني واحد ال message من عند واحد الدريه قالت لي بلي الفيزا ديالها خداتها بلا autorisation de travail، وفاش بغات تمشي تخدم قالوا ليها يعني خصك l'autorisation de travail ومنين غادي تجيبها وما عارفاش هي شنو غادي دير. داكشي اللي كنعرف الخوت وهو في الفيزا كتكون autorisation de travail هكاك باش جيت انا، هكاك باش خدمت في الاول بلا يعني ما احتاجيتش ناخذ شي حاجة من la préfecture ولا في ال ministère intérieur. ولكن هادشي تبدل مؤخرا. دابا الناس اللي بغاو يدفعوا l'autorisation de travail جبت لكم الحل، يعني داكشي ولا ساهل، ولاو كيسهلوا في تدفيع الاوراق. والناس حتى هما اللي بغاو يدفعوا الاوراق اللي ما عندهمش الاوراق، الناس اللي ما عندهمش الاوراق يعني الحراقه حتى هما غادي ندويو عليهم اليوم. راه شحال ديال الحوايج كيسهلوا دابا، وحيت ما بقاش خدام ليهم داكشي ديال ال manuel بغاو يدوزوا للحوايج الاوتوماتيك، فهمتوا؟ بغاو يدوزو دابا الاوتوماتيك، يعني كلشي par internet بلا ما بقى تمشي déplacer، surtout مع هاد كورونا دابا وكوفيد ما صعيب انه يكون البشر وباش تشد rendez-vous. هما كاع كانوا كيعطلوا المسائل، surtout الا دفعتي في la boîte postale وعليه شحال خصك تبقى تسنى. الناس تسناو، انا عندي الوراق وتسنيت عام باش ناخذ la carte الاخرى. خلي عليك الناس اللي كيدفعوا باش يديروا la régularisation ديالهم وكتعطل لهم عامين، عام ونص، عامين الفوق، يعني هادشي كلشي ما غاديش يبقى الاخوان. وانا غادي نقول لكم اشنو كاين هاد الساعة اللي داكشي اللي دواو عليه، يعني الناس اللي ما عندهمش اللي ندويو على الناس اللي خصهم l'autorisation de travail، يعني الطلبة، الناس اللي جاو conjoints، يعني المهاجرين كما كانوا الاجانب ماشي فرنسيين، وصحاب اللجوء الاخوان هما اللي كيتعلقوا بهاد l'autorisation de travail d'abord. عاد الناس الحراقه اللي كيجيو من بعد، يعني من بعد ما كيسولوا الوضعية ديالهم. بالنسبة لهاد الناس هادو الاخوان اللي كيمشيو la préfecture، كاين اللي la préfecture اللي ما كتقبلش ال rendez-vous par internet، يعني خصك تلوح لهم في la boîte postale ديالهم، بقى تسنى شحال سنتين تاع يعيطوا لك، ما كتعرفش متى يعيطوا لك. دابا ديك la directe ما بقاتش سميتها la directe الاخوان، حولوا الاسم ديالها اللي هو ولات DREET، DREETS، يعني Direction Régionale de l'Économie, de l'Emploi et du Travail et Solidarité. Voilà، المهم بدلوا السمية، ما عرفتش بدلوا شي حاجة فيهم واش جربوا، حيت l'administration française الاخوان راكم عارفين كلشي كيتشكى منها. سيرو اي préfecture دير avis غادي تلقى غير الناس تيزبلوا في les préfectures، ما كاين غير التعطال في التعطال في التعطال. يعني هادشي كلشي دابا les préfectures ولا DIRECCTE اللي ندويو عليها مازال ما بدلوا ليها الاسم، يعني الاسم يتبدل من هنا le 4 افريل. هادشي اللي قالوا كلشي غيولي تحت la préfecture دابا، وتحت كلهم فوقهم ministre d'intérieur، ماشي الوزارة الداخلية هي اللي تولي مكلفة بهادشي كلشي. اللي بغات ترجع كلشي مرقم، يعني بغاو يديروا الرقمنه، يعني اللي بغاو يديروا الرقمنه يعني كلشي يكون عندهم في ال système ديالهم، كلشي يكونوا عارفين. يعني هادشي ولاو بغاو يدوزو من ال manuel automatiquement يعني على كلشي. وحتى بالنسبة للناس اللي كيعانيو من التعطال، يعني هذا المشكل ديال التعطال بالنسبة ليهم الاونلاين دابا كيقلص، يعني ما بقاتش كتدفع وكتسنى 6 شهور 7 شهور، المهم 5 شهور، كاين العام اللي كيتسنى. دابا قال لك المدة الاقصى هي 60 jours، يعني 60 يوم يخرج لك المسائل ديالك، surtout صحاب l'autorisation de travail. يعني هاد السيدة اللي صيفطات ليا message، الا كنتي كتشوفي هاد الفيديو انا غادي نحط لكم ال site في ال description اللي هو administration-6 étranger en France.gouv. .fr. المهم نخلي لكم ال site في ال description، يعني ديال ال ministère intérieur، يعني وزارة الداخليه. تما كديروا في اي département كاينين نتوما، في اي بلاصه، يعني كديروا la demande غير في ال site، يعني وكيوصلكم المسائل ديالكم وال rendez-vous ديالكم، كلشي يعني par internet، كيتواصلوا معاك كلشي تما. وبالنسبة للناس يعني دايرين بحال القضية ديال ال récépissé، دابا الناس تاع ال récépissé، راه انا فاش كنت اخر مرة دفعت ال récépissé، شديت la carte مؤخرا، باش يعني شديت la carte مؤخرا انا، ديك الساعة ال récépissé كان الاول شديتو par poste، يعني لحت لهم ال dossier في la poste. من بعد هو يتحول ال système، ما بقاش في la poste، يعني ولا في ال ministère، في ال site ديال ال gouv، هما اللي كتصيفط ليهم وكدير demande par internet وكيوصلك في 5 ايام، 6 ايام، يعني ما كيتعطلش نهائيا. كدير demande قبل ما يسالي ليك، كتصور المسائل صافي كيصيفطوه ليك حتى للدار ديالك، ما كتخلص عليه والو، كدير هاد demande par internet فقط. يعني هادشي اللي ولاو بغاو يديروا في كاع المسائل. دابا ندويو على الحراقه الاخوان، يعني الحراقه اللي هما اللي عندهم الحق في titre séjour. شكون هما الناس اللي عندهم الحق في titre séjour؟ الناس اللي مدوزين هنا 10 سنين ب les preuves، الناس اللي عندهم 3 ans de présence، 24 fiches de paie، والناس اللي عندهم 5 سنين و8 ديال les fiches de paie. يعني هادو، en plus الناس اللي عندهم 3 ans ديال attestation scolarisée، يعني اللي عندهم الولاد كيقراو 3 سنين هادي، هاد الناس ممكن انهم يدفعوا حتى هما. يعني غادي يولي، حيت دابا حاليا سادين les rendez-vous كاع، يعني الا بغيتي تدفع خصك تمشي في la boîte postale. يعني هاد من هنا لقدام غادي يولي، غادي يطلقوا ال rendez-vous ات، يولي كلشي par internet، ما غاديش يبقى داك في la boîte postale، يعني باش يسهلوا على كاع الناس يعني يدفعوا. وديك الساعة راه ماشي دابا ما بقاتش la DIRECCTE هي اللي كتحكم في الملف ديالك، حيت في الاول كنت كيشدو la préfecture، كتشد ال dossier ديالك، كتصيفطو la DIRECCTE، و la DIRECCTE هي اللي كت juger ال dossier ديالك واش avis favorable ولا défavorable، عاد كترجعو la préfecture، و la préfecture كتصل بك انت. دابا لا، دابا السلطة ديال la préfecture طالعه على السلطة ديال la DIRECCTE. يعني la préfecture شافت ان ال dossier ديالك مقبول ويشد avis favorable، راه هما يقدروا هما اللي يعطيوك الاوراق بلا، واخا ما تعطيكش la DIRECCTE الموافقه، هما يقدروا يعطيوك الاوراق الا شافوا المسائل ديالك مريقلين، حيت كاع les administrations كيغلطوا، يعني عادي، شي حاجة عاديه. اي كما قلنا، المهم الناس اللي ما عندهمش الاوراق الاخوان يقدروا يدفعوا. واللي مزيانه ليهم كاع الناس اللي خدموا مؤخرا في الفترة ديال الكوفيد، الناس اللي خدموا في الفترة ديال الكوفيد الاخوان، كونوا متاكدين ان الاوراق une fois يتحل ال rendez-vous هاد الايامات، من هنا في افريل غادي يتحل، غادي تشدوا الوراق 100%. يعني الناس اللي خدموا في الفترة ديال كوفيد وعندهم les fiches de paie ديالهم مؤخرا في كوفيد غادي يشدوا الوراق ديالهم، حيت كاين حتى الناس اللي عندهم الوراق ديال la carte de résidence ولا الوراق وخدموا في الفترة ديال كوفيد، عندهم الحق في الجنسيه، وراه كتمشي غير la préfecture، في ال site la préfecture، وكتشوف في طلب الجنسية وكيكتبوا لك، يعني الا كنتي خدمتي في الفترة ديال الكوفيد انك عندك الحق انك تدفع الجنسية وغادي تاخذها، يعني ما كاينش شي حاجه. وباش تاخذ الجنسية الاخوان، راكم عارفين، يكون عندك اللغه، بالنسبة للناس الشباب ولا المهم تكون قل من 65 عام خصو B1، فوق من 65 عام ما خصك والو، يعني واخا ما تهضرش باللغة يعني كيعطيوك الجنسيه. هذا ما كان الاخوان، واذا كان شي سؤال ولا كاين شي واحد عنده شي معلومة اخرى يعني يضيفها لينا في هذا الفيديو هذا في les commentaires. والناس اللي بغاو ال site غادي نخليه لكم في ال description. الناس اللي بغاو l'autorisation de travail، يعني واخا كنتي اجنبي ولا كنتي عايش هنا في فرنسا، يعني تقدر انك تدفع. وبالنسبة للناس اللي ما عندهمش الاوراق، راه الا تحل ال rendez-vous ات غادي نحط statut نعلمكم فيه بان ال rendez-vous ات تحلوا، حيت حاليا غالقين عليهم ومازال ما كاين والو. ولكن هاد الايامات الاخوان في شهر 4 قالوا انهم غادي يعاودوا يرجعوا les rendez-vous ويكون كلشي par internet. كنتمنى الاخوان يعجبكم الفيديو، ما تنساوش تبارطاجيو مع اصحابكم ومحبابكم وتشوفوا.